Skinny Beats. هلا شباب، شلونكم؟ شلون خير؟ طبعا شلون راح اشوفكم شلون تربطون البلاي ستيشن 4 على اي نوع لابتوب، اذا هو ماك بوك او ويندوز نفس الشي. فان شاء الله يعجبكم فيديو. طبعا بس حبيت اقول انه يجوز راح اتاخر يعني بالنشر فيديوهات هالفتره، لانه دا اشتغل على التطبيق، وان شاء الله يعجبكم التطبيق. طبعا حينزل بهالصيف ان شاء الله. فاذا تشوفون يعني دا اتاخر بالنشر فيديوهات شي يعني تقريبا شهر الشكل، يعني ما يخالف، تحملوا شوية عمود بعدين ننشر، انه يعني والله ما خلص تطبيق. ان شاء الله يعجبكم، ويلا خلينا نبلش. طبعا مثل ما تشوفون هي انا بلاي ستيشن 4، بس طخه هنا شغلة البلاي ستيشن، كل يعرف طبعا شلون تشغله. وهسه خلينا نحول الحاسبة. طبعا شباب، مثل ما تشوفون هسه دخلنا جوا الحاسبة. راح احط لكم فد رابط جوا بال description، طبون عليه. هذا حيكون شكله. اذا عندك ويندوز دوس على ويندوز، اي PC يعني بيها system ويندوز، او اذا عندك ماك يعني من شركة ابل دوس على ماك. طبعا هو ال file 6 ميجات، فشي كلش بسيط. راح ينزل لك مثل ما تشوفون ثانيتين، ثانية بقى وتشغله، تدوس له continue، continue، agree، ويقول له install. طبعا اذا عندك ماك راح يسأل منك password، ويندوز ما تصور راح يطلب منك ال password. فبس عملت يأكد لك انه انت اول حاجة تريد تنزل البرنامج. طبعا شلون مثل ما تشوفون هو من موقع بلاي ستيشن الاصلي، فماكو شي تخافون عليه. دوس له close، وهسه خلينا نشوفكم عليه ونشرح لكم عليه. فشباب، هسه تفتحون ال application نزلتوه، يعني PS4 Remote Play اسمه. يعني يقول لك هاي يعني شو اسمه، يدور على update وشي، يقول لك انه لازم تربط ال DualShock بال cable. مثل ما تشوفون كيبل عادي، هاي هي الدم البلاي ستيشن، تربطه بال wire، تربط ال wire بالحاسبة. مثل ما تشوفون تغير ايش يقول لك، فهي حيطلع لك light ازرق، او اذا مو ازرق حيطلع لك بالبداية برتقالي وشي. بس اني مسويها قبل، كنت منزل التطبيق. فحتقول له start، راح يدور لك على البلاي ستيشنز على الانترنت مالك، وراح يطلب منك انت اول شي sign in. اول شي قبل ما يدور لك هاي، بس انا مسوي له sign in بال account مال البلاي ستيشن مالك العادي. فتكتب له ال password مال ال user مالك، وراح يطببك راسا للبلاي ستيشن مثل ما تشوفون. بس انا بدي اتاكد لكم انه دا شغل. طبعا شوي بعيد عن الراوتر، هو شوي يجوز يقطع الصوت شي، بس هو كله سريع مثل ما تشوفون. انا شوي بعيد عن الراوتر مثل ما قلت لكم. انا نقول هاي GTA تطير طيارة. طبعا يحتاج شوي ايدي، ما اقدر فدي تسوقها. المهم اخذت الفكرة، تقدر تسوي بعد full screen وشي، فشي كلش حلو. طبعا شباب، مثل ما قلت لكم فشي رائع كلش، يعني صراحة تعجبت على هذا البرنامج. هي طبعا بلاي ستيشن مثل ما قلت سابقا انه بلاي ستيشن سوت هذا التطبيق. ازدك الصوت بس بلاي ستيشن بس فضل. المهم فتقدر تسدها من منك، وش تقدر تسوي؟ خلينا stress mode. طبعا هنا أنا مثل ما تشوفون خلصنا الفيديو بكل سهولة. طبعا لا تنسى ايش يقول لك انه سديته، فيقول لك ضاع ال connection ماله، ما عليك بيه. فشكرا على المتابعة شباب. مثل ما قلت لكم طبعا ورا هاي يعني اول مرة بس راح تسوي sign in، لا تنسى تكتب user مالك وال password مال بلاي ستيشن account مالك، وراح يطب لك عادي وتلعب بكيفك. بس انا كنت منزله سابقا ومسحته ونزلته مرة اخرى، بس يعني هم ما حيطلب منك بعد، حيعرفك اصلا، راح يخزنها يعني information مالك. فشباب، طبعا حبيت اقول راح مثل ما قلت بالبداية راح اتاخر يجوز شوية، ما حنشر فيديوهات. ومثل ما شفتوا انه تقريبا شهر صار لي ما ناشر فيديو، لانه ما اقدر اسوي على تطبيق. ان شاء الله حيكمل هالصيف، وان شاء الله حيعجبكم. طبعا حاقول لكم بوقتها من يطلع على ال iOS، بس خليه مفاجأة شنو هو ال idea ماله، بعدين راح اقول لكم اياه. ان شاء الله عجبكم الفيديو، واشوفكم فيديو، الى اللقاء. One and and only Skinny.